انا ما عيطت لينا ضياء. معنا فيديو عجيب في قناة لينا family، باقي مدوزين معاهم رمضان، عاد قلنا بسم الله. انا وضياء جاتنا اغبى فكرة على كوكب الارض، واللي هي نخليو لينا طيب، لينا déjà كتعرف طيب وكتعرف، ولكن يعني غير كنطيب شنو كنقولوا ما لها شنو طيب. البارح طيبت لنا الفطور، واليوم قررنا ان حنا، ولكن انا اللي قلت لها شنو دير. donc اليوم انا وضياء قررنا شنو ضياء؟ نعطيو لها la liberté باش so that she can unleash her creativity في الطياب ديالها. انا غادي ندير واحد الحاجه. صبر صبر بعدا، قبل من داك الشيء ضربوا لي على الجلابه، ضربوا لي على الجلابه. هاي هاي هاي. لبست الجلابه مع الصبر ديالها حيت قالت باغا تمشى، ياك ضياء؟ شوفوا كيفاش جاتها la couleur، جيتي فنه، واو la couleur زوينه. donc شنو قلتي؟ غادي نطيب شنو ما بغيت، وغادي نطيب واحد الحاجة في الفطور. خاصنا غير دير لنا شي حاجة اللي انا كاع ما كناكلها. صافي، جبناها لل supermarché باش تقدى. يلا لينا. تاكليها كتاكليها. انا وضياء قررنا ان هي تقدى، حنا غير غادي نعاونوها وغادي نخلص ونخرجوا. انا كنقلب على شنو نطيب. وانا حتى دابا، حتى دابا. انا بغيت نشوف واحد الحاجة نطيبها اللي ضياء غادي تعجبها، ولكن ماما ما غاديش تعجبها. ولكن اول rayon مشيت له هي ال rayon ديال les pâtes. شوفوا هادو ديال l'alphabet. شوفوا هادو ديال un lion. باقي المغرب قرب وحنا باقيين معطلين، parce que تجري. وهادو des étoiles اللي كديروا لنا. صافي، غادي نبداو. قطعت البصله بعدا. ديس شو عينيها مسكينه، مشى الحال. المهم هزي هزي الرويصه ديال، شوف شوف الشعيكيكات ديالها. مشيت خديت لها، قالت لي بغات la sauce soja وشنو اخر؟ ضياء بغات القهوه، جبت لها القهوه. انا ماما جابت هادو، نديرو بحال تحليه. ندير واحد ال dessert، ولكن هذاك حتى مور المغرب. ولكن انا باغا ندير dessert واحد اخر. شنو سميتو؟ قلت لك depression cake. depression cake. زعما شفتي la dépression ما عندناش نزيدوها في الكيك. non، حيت كان during the great depression era. حيت ما كانش. غير ما كانش الفلوس، donc كانوا كيستخدموا يعني ما كانش البيض، ما كانش الحليب وداكشي. كان كلشي غالي، donc كانوا كيستخدموا هذاك غير شنو كان عندهم، وكانوا داروا كيك به وتسمى على حسب هذيك the era، the great depression. دابا it's okay. المهم حنا مشينا شرينا اللي خاصنا. زين، نوريهم بعدا. يلا سير اختي ورينا بعدا. راها غسلت يديها، هي جابت النودلز. لا اله الا الله، كيف تفطر بالنودلز؟ قالت لي ماما جيبي سباغيتي، جبنا سباغيتي. ما غاديش نديرهم هذا النهار ولكن. ماشي لهاد النهار. انا قالت لي جيبي، جبت. كفته. جبت كفته. la dinde. جبت dinde. شنو هذا؟ صدر la dinde هذا. وضياء مشات شرات ال highlighters. هما. شو قالت لك؟ انا جبت كومير حيت عجبني تما. دابا لينا غادي نمشيو حيت ما بقاش الحال وعندنا 45 دقيقه. انت غادي تمشي توجدي شنو غادي طيبي، انت غادي ديري العصير وانا غنغسل الماعن. البنات، اجيو نديروا العهد. يلا يلا، اتعهد انني ساقوم بشغلي على اكمل وجه. واحد، جوج، ثلاثه. حتى واحد ما يضحك لنا على الكوزينه، حيت الكوزينات دابا ديال المغاربة كاملين بحال هكا، كلشي مرون، ياكي؟ دارت ضياء التمر، دارت ضياء التمر، ها هو. انا كاس كنقاد، ضياء كيعاونوني. ضياء كدير اتاي حيت ضياء هي اللي كتصعب نقادو. انت هنا كتسرعي اتاي. هذا كندير فيها بزاف ديال السكر. باغا تمرضينا في هاد رمضان. ها المهم le plat principal راه واجد، ولكن اها. شوفوا. les fraises من عند الجيران، دائما مساكن كيجيبوا لنا معاهم الفريز. سويونين. الله يخلف عليهم. صافي، قلنا غادي ندير بهم عصير، ساعة قال لك عاوتاني ضياء لا. donc donc عادية احسن. oui. يلا البنات، باقي ربع ساعة المغرب. عرفتي الكوزينة ديالنا؟ شوفوا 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 شوفوا. حنايا 45 دقيقة عاد حنايا جايين كنوجدوا الفطور. مشى علينا الحال حيت مشينا دزنا عند العطار، فين ما مشيتي كتلقى الزحام في الطريق، الزحام، كلشي زحام. سالينا، غادي نمشيو غير نديو داكشي للصالون باش ناكلو في الصالون. يلا صافي، وخصنا كلشي داكشي اللي غادي يتسخن يتسخن، وديك الساعة غادي نقول لكم انا وضياء واش لينا نجحت في المهمة ولا لا. ياك بنتي؟ نجحتي؟ سكتي، شكر راسو in the room. نجحت من دابا. ماشي كنظن، راها. فاش كتعجبني ضياء ديما كتشجعها. يلا اختي، يلا هيا بينا. صافي، هو اذن، هذا احسن وقت في النهار حيت يمكننا ناكلو، وكيعجبني الجو في هذا الوقت، كيكون ما الظلام، ما الشمس، ما البرد، ما الصهد، كيكون الجو زوين. الاذان اذن. المهم ما تديوش على لينا في عينيها، كانت كتنقي معايا البصله حيت درت طويجن، حيت بان لي ان هذا الشيء ما غاديش يكون كافي. الحمد لله كلينا وشربنا وسالينا. شوفوا كلشي تمسح. اللي طيبات لينا كيفاش جا بالحقيقه. واع. بالحقيقة زعما بصراحة واع. ما بقات منه حتى شي حاجه. ضيع حاجة. كلات وناضت كتجمع الطبله، قلت لها اجي اجي، مازال ما صورت، مازال ما كملتش التصوير. المهم عرفتي كلينا، الله يخلف ويجعل البركه. واخا ضيع زلعت عليا الحريره ولكن ماشي مشكل. فاش قصت الطبلة راه تزلعت عليا الحريره. المهم دابا لينا قالت غادي تمشي توجد حاجة واحدة اخرى، قالت غادي توجد. كنت حاسه بشي حاجة طلع لي فوق رجلي، كنقول شنو هي هاد الحاجه، هو راه هاد المسيعد هذا. غندير نقول شنو ندير ولا ندير؟ قول تتورينا تتورينا. يا. صافي حيت باقيين معاك. المهم الصراحة الله لينا غداتنا مزيان، ولا غداتنا فطراتنا مزيان، ولكن مازال واحد الحاجة بكثرة ما الماكلة جات لذيذة، donc طمعنا انها غتوجد لنا حتى العشاء. ولكن العشاء قررت توجد لنا جوج حاجات، حاجة مالحة حاجة حلوه. حنا غادي نشوفوا ديك الساعة كيفاش غادي يجي، ولكن لينا تستاهلي. الحاجة الحلوة وما عارفين شنو هي. قد فمك قد دراعك، واخا تشوفوا لينا هكا قصيرة mais راها حريره، راها من دوك الفتيات الزوينات الحدقات القدات، ياك ضياء؟ واو vraiment ياك صدماتنا ضياء. vraiment واعر زوين. surtout انها هي اللي دابا نقات اليوم الخضرة وكلشي. انا شفت اندومي شحال ديال غادي طيبها هكاك زعما فرحت وشفتها قلت ربما غادي تزيد عليها شي حاجة وغادي. ملي شفتي الطريقة عجباتك. زوينه. صافي وعاوتاني غادي نشوفوا معاها العشاء. ولكن دابا اصعب مهمة شنو هي؟ لا غسيل المواعن. انا بناتي كيلصقوني في داك الجنيب ديال l'évier وكنبقى غسل غسل غسل. ولكن انا ماما غادي تغسل الماعن، غتجمع الدار، شي الدار غتجمع البيت والصالون شوية تمسح، وانا الكوزينة. يلا سيري ماما الكوزينة سيري. انا من الماكلة من الطياب الماكلة الكوزينة. هذه بنتي وشوفوا الروينه في الكوزينة عاوتاني. يلا جمعنا هادشي مول الفطور. بيتزا. قالت غادي دير بيتزا. واش اليوم غادي نتعشاو ولا غادي نبقاو بالجوع؟ غادي نتعشاو، غنديرو بيتزا. بقات اختي كيكة. صبر بنتي صبر صبر صبر، الله يعطيك الرضا. دارت كيكة بالشكلاط وشوفوا شوف وشربات لك. وباش تعرفوا هذيك الحدقه اللي pro max. كيكة ما فيها لا بيض لا حليب لا زبدة. هادشي صبري صبري. او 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 تصفيقات تصفيقات بو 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 بو. صراحة فيها الحليب حيت ماما سقاتها بها بقى. لا هذيك غير حيت حنا بغينا نسقيوها ولكن درنا القهوة باش نسقيوها. ولكن ما بغيتوش تسقيوها اذا ما غيكونش فيها الحليب. لا ولكن صبري صبري بنتي نقول لك واحد الحاجة باش تعرفوها زعما انها تبارك الله. قالت غادي نسبق la pâte البيتزا نخليها ترتاح منظمة شغلها. انا ماما مشيت كتفرج في خليتها هي في الكوزينة. ولكن قبل من داكشي شنو درنا انا وضياء؟ جمعنا الدار وجفينا وغسلنا الماعن وردينا الماعن. هي قالت انا غادي نمشي للكوزينه، عافاكم حتى شي واحد ما يهضر معايا، خليوني في كوزينتي. دارت كيكة ودوبت الشكلاط سقاتها ودابا ذوبات الشكلاط نيشان هنايا. بغيت نوريكم وانا كندهن الشكلاط من فوق. غنشوف واو تبارك الله على لاله بنتي. صافي اختي شوفوا اللي بغات يبني حتى حادقه وكطيب. شكرا. علاش ما تبنينيش؟ ما تبنينيش ما تبناونيش، تبقي معايا. سير اختي في حالك. شوفها راه كتعرف طيب ودهنتها بالشوكولا. ولكن عرفتي فاش كانت كطيبها، حيت دابا راكم عارفين هادشي راه دارتو هي مور المغرب، دقت ديك العجينة ناضيه زوينة تبارك الله عليك. صافي عرفتي باش تزوقيها؟ fraise. بال fraise. علاش تزوقي ال fraise ولا كاوكاو مهرمش؟ بجوج. غير واحد. كاوكاو مهرمش. حيت كاوكاو كان غادي يكسر مع الشوكولا. صافي ال fraise عرفتي اش غادي ديري به؟ شنو نقول لك؟ نغشك. ديري salade fruits ب les fraises. هذيك ديك la salade اللي كديري بال fraises. صافي ما بغيتش نديرها انا. كيف تديريها؟ لا اختي بلاش. عافاك ماما خليني نمشي نتفرج. هي la pâte بيتزا اولا، هي الكيكه مازال كتبرد، عاد نزيدو عليها كاوكاو. و ها هي هذيك ال dessert تا هو كيبرد. ال dessert واحد اخر. ايوا كملي دابا ما تقيسيش بداك الشيء. ويلي شوف جالسة كتطلق la pâte بيتزا. والصراحة والله يا اختي لا، ولكن تطيب عاد ديك الساعة طلعي على الجنيبات ديالها. كيكونوا عندك جوج البنات، وحده كيكون عندها مع الطياب والشغل او الخياطه، وحده كيكون عندها مع شنو؟ قرايه. التليفون، ها. وتيك توك. والنعاس. والنعاس. شوف، بقات جالسة كترقع الجنيبات ديال البيتزا. تلقينا اختي، تلقينا، ما عندناش الوقت. كما كنشوفوا ما شافوا والو. شوف. صبر صبر صبر، بعدا قبل من هذاك الشيء. اللي انا درت. درت لنا invitation اولا. les invitations اللي ضياء دارت، ولكن كانت الفكرة ديالي، حيت انا مشيت ودرتهم وضياء مشات ورماتهم في الزبل. شكرا. ماما قالت لي انني نجمع البيرو. وجمعية ماشي زمان. والله didn't know. ضياء مشات. شوفوا. ضياء مشات. Things in there. How was I supposed to know? درت لنا invitation، رسمت فيها داكشي، عارضه علينا حيت دايرة ال movie night، وعارضه علينا وعطاتنا عطاتهم الخايبه. 10 ديال الدولار باش زعما كأن حنايا غادي نخلصوها بها. المهم 10 ديال الدولار اللي ناد. ماشي مهم، المهم هو les plats اللي وجدات. المهم غادي نوريكم عندنا ال fraises. Premièrement. فريز، سلو، la limonade، بيتزا. هذاك الشيء اللي في الجنب راه غير la sauce. حيتاش دهناتها. La sauce في الجنب. عجب كيكه. Depression cake. والله لا كيك سميتها. سميه. كيكة الكيكتي. اكتئاب. كيكتي. كيكتي. كيكتي، مزيان. درت التحلية بسكوي. ماما قطعت. وصافي ولا limonade. كاين انا قطع. هي توجدها وانتي ناس قطعيها بسلامتك. يلا شوفوا شوفوا. شوفوها، راه اصلا كتبدات كتقطعها وانا نقول لها حبس. ودرت لها بالفوق الشكلاط مذوب. نقول لكم الحقيقه، مذوب. شنو مذوب؟ شكلاط مذوب، وشنو هذا؟ هذا شنو؟ مذوب. بحال مذوب بحال دايب. المهم شو قالت لك؟ كيفاش قطعتها؟ زيدي قطعي des morceaux صغارين وهزي، ما تعرفيش. انا نعرف. شو ضياء، ضياء هي ديك اختك اللي كتجي دير la finition، زعما بحال هي اللي دارت كلشي. صبر ضياء. هذا. بهذاك شكون اللي وجد لينا؟ لينا. شكون اللي عاونك؟ المهم ولكن شكون اللي تاكل؟ انا. انتينا كتقولي الراي ديالك. المهم الاغلبية مسكينه ولا هي اللي وجدات وكل شيء، واخا صايمه وعيانه. وانا الصراحة الله تفاجات فيها، انا ما سحبتش غادي يخرج هذا العجب كامل من هاد القمله هذه. كنا كنقولوا لك وكالة سنين، صراحة الله ظلمناك، دابا وكالة وطباخه. ياكي. ما بغاش يطلع. ما بغاش يطلع. واو، صبر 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 صبر. مزيونه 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 وما ناشفاش، مزيونه وما ناشفاش. وما ناشفاش. انا ما كتعجبنيش الكيكه ديال الشكلاط تكون ناشفه. كتنبح على كيكه، سبحان الله. واحد، جوج، ثلاثه. شوفوا ديالي وديال لينا. غنشوف لك. انا كبيره. غادي نوريك واحد الحاجه. انا كبيره. شوف كيفاش كتبان. ماما انا ما نقدرش نساعد. قولوا نتينا مولاتها، ولكن ضياء غادي تذوق وتقول لنا الراي ديالها. ذوقي ضياء. انا chef master، chef master، master chef. chef master. هذوك les chefs اللي غير كياكلوا وكيعيقوا. عرفتي بخبارك قال لك في يلا كولوا نتوما، انا غادي نعاود واحد. يلا لا، هاد المعاوده طويلة، هادشي خاصو انستغرام ماشي يوتيوب. كيفاش جات؟ واعر. وبديت البنت كلات فيها النص وانا عاد كنسقسي. ضياء اللي ماشي موجداها، donc غادي تقول الحقيقة. شحال على 10؟ يلا صافي، من بعد عاوتاني غادي يذوقوا بيتزا وغادي ياكلوا. دابا صراحة واش صدماتك لينا ولا لا؟ ما كنتيش كتوقعي انها تكون هكا؟ كنت دائما انا I was not underestimating her. كنت وانا عارفه انه هي كتعرف تطبخ، الطبخة ديالنا الزوينة الصغيرة. لا. هي كتعاوني. كنتي كتبغي تخاصمي مع شي مرت وكتفكري انها possible طيب لك وكترجعي ديري بناقص. المهم بالصحة والراحه، كلشي ناضي. لينا تبارك الله عليك، فرحانة بيك. نعسات، كنت كتفرج حتى نعسات. ضياء ناضت باش غادي تجمع الطبلة. ها نتوما يلا ضياء، شنو الراي ديالك؟ شنو دارت لينا هذا النهار؟ فيها النعاس. كيحمق. شكرا بزاف عرضت الشاف، شكرا بزاف هذاك اللي كان. خاصها تعاود لنا هذا النهار شي نهار اخر بحال هذا، ياكي؟ يلا البنات صافي تمشيو تنعسوا، ماشي تنعسوا بعدا تشربوا حيت غادي تصبحوا صايمين وكليتو بزاف ديال الحلاوة. تهلط لينا فينا هذا النهار بالسكاكر. يلا شكرا بزاف ليكم والناس اللي تفرجوا. شكرا. يلا نتلاقاو في فيديو واحدة اخرى جديدة. خد الفيديو الا عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا like وتابوناو لي كنتو مازال ما تابونيتيوش، بارطاجيو هذا الفيديو مع شي واحد اللي بغى يتفرج فيه. سيري تنعسي.